بسم الله الرحمن الرحيم. التصويرات سيتولى وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بسم الله الرحمن الرحيم.
من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها
فاصبر على ما يقولون فاصبر على
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد
दो दाग देना से ये पुरानी